سي كمال بن سليمان، مرحبا بك في قناتنا تونس العقارية TV. كنت تنجم تقدم لنا روحك وتقدم لنا CRC. كمال بن سليمان، مدير تجاري المصارف المتجمع بالوسط. هو c'est un groupe، groupe CRC، موجود في ال siège نتاعو في سوسه. Les showrooms عندنا في تونس، عندنا société لازري compagnie، c'est notre société qui se trouve في جندوبة في الشمال الغربي. CRC هي مجموعة شركات، فما CRC groupe، معناها c'est qui vend معناها matériel de construction en groupe و les revendeurs، tout ça، les promoteurs. عندنا CRC détail، عندنا CRC Prestige، عندنا CRC immobilière، عندنا LTL، c'est magasin car qui se trouve à Sousse. Donc مجموعة شركات النشاط نتاعها depuis 1992، مختصة في مواد البناء، اسمنت، حديد، sanitaire، faïence، لوح، tout ce qui est matériaux de construction، معناها d'A jusqu'à Z. سي كمال، في ظل الظروف الصعيبه تعيش البلاد، نشوف ال CRC حاضره بقوة في معرض قرطاج de 2014. شنو هدف مشاركتكم في المعرض هذا؟ والله CRC هي شركة معروفه، ماهيش جديده، donc normalement قاعدة تقرب للمواطن، قاعدة تقرب لل revendeurs. C'est vrai في سوسه، لكن البيوعات نتاعنا في تونس، في كامل الجمهوريه، في جربه، في بنزرت، partout. donc وهذه événement معناها ما تجيش ديما، تجي مرة في العامين، donc on doit être près من les promoteurs نتاعنا، les entrepreneurs، les revendeurs، les clients اللي يبني في فيلا، يبني في دار. donc on doit toujours être présent. donc avec les conjonctures actuellement اللي موجودة في البلاد، mais on doit marcher avec. Donc عندنا des nouveautés، عندنا سيراميك، عندنا باركي، عندنا faïence، عندنا sanitaire، عندنا produits جدد، معناها مطابقين للتطور اللي موجود تو في الساحه. donc on doit être toujours معناها à jour avec la nouveauté، avec les gammes جدد. يعطيك الصحة سي كمال. dernière question سي كمال، خلق قناة تلفزية تونس العقارية TV، شنو تنجم تضيف للقطاع بصفة عامة وكيفاش نجم تراها أنت؟ هذه publicité ليك أنت مش ليا، فهمت؟ هذه normalement هو شنو هي تقرب، هو تقرب. on peut pas arriver à tous les clients معناها avec nos moyens، donc doit avoir un système يعاونك اللي هو ال mass média. donc ال mass média فيها التلفزه، فيها الاذاعه، فيها les journaux، فيها les magazines، اللي التونسي كي تقول له magazine بلاش donc ياخذها، donc نحن ندفع هو يشري، فهمت؟ tout simplement باش تعمل publicité في التلفزة donc تعمل à travers ال magazine وتوصلها لل client في القهوه، في الطريق، في التاكسي، c'est n'importe où. donc pas معناها ما نجمش نضوي في البلايص الكل، donc c'est raison de plus باش un coup de main، بارك الله فيكم، donc في الحضور نتاعكم معنا، donc c'est un soutien moral و physique، فهمت؟ سي كمال بن سليمان، نشكروك على رحابة صدرك معنا والحضور معنا في قناتنا التلفزية تونس العقارية TV، وان شاء الله في لقاءات اخرى ان شاء الله. مرحبا بكم وديما جونا، فهمت؟ حتى في سوي الايام، مش لازم يكون في ال foire. عايشك، مرحبا بكم.